سلام البنات، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله la vidéo تاع اليوم توصلكم تلقاكم في احسن احوالكم. اليوم جيتكم فيديو جديده. اول حاجة بغيت ن partager معكم واش شريت من الحوايج تاع ال cosmétique. Bon، انا الحوايج اللي شريتهم هذوما يعني الحوايج اللي كانوا خاصيني، الحوايج اللي عندي باينة مانيش راح نشري. هذوما الحوايج اللي كانوا خاصيني. كان فضلي شامبوا ولا après-shampoing. كنت شريت هنايا Tresemmé، هذا عندي ياسر ما لقيتوش، كي لقيتو profit يت l'occasion وشريت. كيما قلت لكم من الاخر الشامبوا هذا هو اللي ولمني هكا في شعري. شريت القرعة هذه تاع الشامبوا. كيما على بالكم القرعة هذه اصلا كبيرة وتحكم فيها quantité كبيرة الله يبارك وتحكم un bon moment. المهم كيما قلت لكم هذيك القرعة تاع الشامبوا الكبيرة معاها ال après-shampoing تاعها يتباعوا كيما هكا. ما لقيتهمش انا، ما نلقاهم coffret كاملة ما لقيتش، لقيت كل وحده وحدها، ما شريت هذيك وحدها وهذيك وحدها. المهم هنايا واش شريت، هذوما كاين حوايج حن partager ه معاكم تاع les produits ارفيا، الحوايج يعني اللي استعملتهم وعجبوني عاودت زدت command يت منهم وشريت منهم. هذه تاع gel nettoyant، هذوما هذه gel nettoyant استعملته مليح خلاه، يعني ماهيش la publicité لا والو، هاني يعني حاجة استعملتها مليحة نحاول نفيد بها الناس الاخرين. كيما قلت لكم هذاك le gel nettoyant. هذه اللي في يدي هذه crème de jour، جربت هذه ال crème de jour وال crème de nuit في زوز ملاح. هذه crème de jour فضلت لي زدت command يت واحده. Command يت ال parfum، هذه كانوا دايرين فيها promotion command يتها، هذه الصغيرة ريحتها تهبل حتى هي، راني درت لكم الريحة معايا. المهم كيما قلت لكم شريت هذو هما les produits تاع ارفيا اللي شريتهم. كنت شريت le gel nettoyant هذاك مليح خلاه، هذاك جربته يعني قداه من خطره مليح. وكما قلت لكم ال crème de jour وال parfum هذه الصغيره، هذو هم les produits تاع ارفيا اللي كنت command يتهم ووصلوني، partag يتهم معكم حتى هما مع les produits cosmétiques اللي شريتهم. المهم هذو هما الحوايج. شوفوا انا في les produits cosmétiques اللي ن partager هم معاكم درك، بالك ت remarquer و درك وتزيدوا ت remarquer و مع الوقت راكم ما تلقاوش عندي المكياج، والله ما عندي حتى علاقة بالمكياج، ما نستعملوش غير في occasion هكا ولا حاجة تاع كل يوم ولا كي نخرج ولا حاجة راني ما نستعملوش، فما تلقاوهش عندي هنا خلاص. الناس اللي مهتمة بالمكياج ما تلقاهش عندي خلاص، ما نشريش، مانيش intéressée بيه. نشري حوايج هكا كيما شفتوا هذيك crème de jour، crème de nuit، بصح المكياج لا ما نخرجش بيه. كيما قلت لكم هذه اللي شريتها المراية هذه، شوفوا واش مليحة قد تهبل. المهم كيما قلت لكم المراية ذي وش فيها، فيها من جهتين، المراية اللي تكبر والمرايه الحقيقية. ها هي كيما تشوفوا فيها، يعني حليتها ما حبيتش ندور هكا باش ما نبانش انا. وهذاك سيروم تاع الشعر كنت شريته، كنت نستعمل في الاخر بديل الزيت تاع ارفيا، هذاك هو لقيته قريب يفضلي وليت جبت السيروم هذاك في بلاصتو حتى راني command يت، مازالت ما وصلتنيش la commande تاعي. وهنايا ثانا جيت ن partager معاكم البابوش اللي شريته كيما تشوفوا فيه هذا. هاكم على بالكم وقت البرد والاخر اصلا البرد ودخلنا هكا retard. كي غير وين شريتو هذا، شوفوا كيف ما جاي من الداخل جاي مبطن، و la matière اللي مخدوم بيها من برا imperméable، يعني هكاش ما ولا حاجة، هو مش تاع سياق بصح هاكم على بالكم ساعات هكا يكون الماء ولا حاجة. شوفوا كيما قلت لكم la matière تاعو هذيك imperméable ما تفوتش الماء، و même temps من الداخل مبطن، يعني تقدروا كيما نقولوا تخدموا به الخدمة تاع الدار، ماشي غير تاع la chambre ولا حاجة، تقدروا تدوروا به في الدار en cas où ما حاجة normal، خاطر كيما قلت لكم imperméable ما يفوتش الماء. وكانوا هذو هما les produits cosmétiques تاعي اللي شريتهم partag يتهم معاكم. هذيك الريحة الصغيرة تاع الاولاد تاع دورا ايلين، المهم تلقى حاجة فيها comique تشريها كشتا ريحتها تعيف. المهم شامبوا ولا ما تشريش على الحاجة ما تعرفش، bon مازالت صغيرة ما تعرفش تشري على ال comique ات. وهذيك ال beurre cacao الصغيرة ماهيش كيما ال rouge à lèvres، جاية كيما هكا في boîte. هادو هما les produits كيما قلت لكم بغيت ن partager هم معاكم بركة. على بالي الناس كلها تحب الحاجة دي تاع المشتريات والاخر تحب تتفرج عليها، انا واحدة من الناس. وليت قلت خلي ن partager ه معاكم مادام وصلتني la commande تاع ارفيا وزدت شريت هذوك الحوايج، قلت وعلاه لا ما ن partager همش معاكم. ومازلنا في نفس الحاجة تاع ال cosmétique. هنايا راني وجدت الحوايج، كنا رايحين للحمام، الحمام تاع قالمه. هنايا كنت وجدت، المهم وجدت القش، باينة نبدلوا القش كلها كي ندوشو. وهنايا كنت حطيت sortie de bain، كل واحدة كيما البنات ايلين وسيلين حطيت لهم les sorties de bain تاعهم، كل واحدة sortie de bain تاعها. surtout حوايج الحمام ماشي مليح يتخلطوا هذه مع هذه، كل حاجة كل واحدة وحاجتها. كما قلت لكم حطيت تاعنا حنا les sorties de bain، حطيت تاع البنات. وحاجه اللي ما نساوهاش في الحمام هي الكبابس هذوم، كشتا تكون شمس لبرا مهما كان يكونوا كيما نقولوا شعورهم مبلولين، المسامات تاع راسهم محلولين، لازم الكبابس هذوك. حطيت واحدة الايلين واحدة السيلين. هنايا sac toilette، هذاك هو بديل الزيت، هذاك اللي في ال marron clair، هذاك هو بديل الزيت تاع ارفيا اللي قلت لكم نستعمل فيه. هنا يبقى لي منه غير شوية نديرو بعد ما نغسل شعري يولي شعري ارطب خلاه. وهذاك كيما شفتوا شامبوا تاع سيلين، شامبوا تاعي. هنايا كانت مازالت عندي quantité هكا تاع ابو السعد، قلت نكملها ومن بعد نبدا في التريجيمي. كان عندي الشامبوا ب gel douche تاعو. هذايا شامبوا ماليزيا بونبون تاع ايلين. كيما على بالكم الكاسه، الليف، هذاك، هذو هما يعني حوايج الحمام. كي عدت رايحة قلت خليني ن partager معاكم. هذه تاع الظهر، واحد كيكون يدوش وحده ولا حاجه. انا ديما عندي هذه وعندي الليفه هذه وعندي الكاسه، كي نكون وحدي ولا حاجة نستعملها. المهم كانوا هذو هما الحوايج تاع الحمام، حتى هما صورتهم قلت ن partager هم معاكم. هنا كيما قلت لكم شوف حطيت زوج sacs toilette، كل وحده وحاجتها، كل وحده شامبوا تاعها، كل وحده. وهنايا كنت حطيت les brosses à dents تاعنا كله، حطيت dentifrice. هذه كانت الصابون تاع سيلين، مدها لها قبل الطبيب تغسل بيها. وحطيت les brosses. المهم هذا هما حوايج الحمام كيما يدو الناس الكل. حطيت كيما طاسه هكا صغيرة للماء، ما كنتش صورتها لهنا. هذه الكابا هنا كنا نستناو به نخرجوا. وهنايا وصلنا الاخر للحمام. هنايا في الحمام تاع ولاد علي، حمام normalement هنايا البركة هي هاي مكتوبة لهيه. هنايا وصلنا، كاين حمام هنايا الفوق، كاين الناس اللي ما تعرفش يكونوا بعاد، هنايا كاين اوتيل، كاين les bungalows، الناس اللي تحب تجي هنا وتقعد قداه يوم. حنا بما انها يعني قالمة قريبه لينا نروحوا هكا نتحموا فريت ونروحوا. كيما على بالكم الماء تاعهم طبيعي ومليح المرضى بالروماتيزم. هذه نهضر فيها بالنسبة للناس اللي قاعدة تتفرج وما تعرفش البلاصة هذه، ما همش من هنا من الشرق ولا ما يعرفوش قالمة، ما يعرفوش الحمام هذا. نعتلهم نقول لهم نعطيهم هكا معلومات عليه. كيما قلت لكم يروحوا له surtout اللي مرضى بالروماتيزم ولا مهم كيما نقول المرض تاع العظم كل بالعاميه، يجيو لهنايا يتحموا و même temps كيما نقولوا حنا دواء. هنا كيما شفتوا ها هو راني صورت لكم، كاين الفوق حمامات هكا الفوق يبانوا من هي في الابيض هذاك، وكاين هنايا اوتيل، وكاين لتحت. حنايا دخلنا هنايا لتحت les chambres تاعهم هكا شوية واسعين وولفنا. كما على بالكم كي توالفوا هكا ببلاصه تقعدوا تروحوا لها ديما. نروحوا directement نقاريو بحذاه. هنا كما تشوفوني قاعدة نصور لكم هكا البرا، كان الجو هنايا شويه. وهنايا بعد ما خرجنا وتحممنا لقيناه هنايا يبيع، واحد الراجل هنايا حاط هكا يبيع الزيتون. مالفين نشرو من هنا من عند ناس اخرين، هذايا لقيناه راجل اخر ما باليش الزيتون تاعو مليح ولا لا، يبيع الزيتون، يبيع الطرش، يبيع حوايج من هي ما حبيتش نصورو. يبيع نشوف فيهم هكا حوايج يظهر لي عسل، المهم هكا حوايج ياسر خلاه يبيع فيهم حوايج هكا طبيعية كما قلت لكم، العسل، الشريح، زيت زيتونه، المهم حوايج ياسر خلا حاطهم ثم في الطابله. ما قدرتش نصور خاطر ماكش الراجل واقف ثم، صورت لكم هكا غير جهة الزيتون. دينا قرعه برك تاع زيتون خاطر ما على بالناش est-ce que مليح ولا لا. مالفين نشروه من ثم يهبل كي تذوقوه بعد سما نلقاوه déjà طايب، بصح هذاك غير وين دايرو مداير له ال produit مر، ما على باليش يصلح ولا ما يصلحش. جبنا هكا قرعه بركة تاع قرعه هذيك تاع ما سعيدة فرات، قلنا حتى لا ما صلحتش ماشي حاجة كبيرة. المهم هنايا بعد ما كملنا خلاص جينا القالمه، ايلين هنايا بغات l'hamburger، ولينا جينا هنا الميجا بيتزا بلوس، command ينا هنا بيتزا بركة والهامبرغر هذيا الايلين هي اللي بغتها مع الاخر مع les frites، كلتها هي وسيلينا. déjà سيلينا يتمد في يدها من هي وتجبد في البطاط. المهم كما قلت لكم هذه للبنات، وحنا كلينا بيتزا برك خفيفة خاطر اصلا رحنا تغدينا هكا retard. ورحنا للحمام، نخرجوا باينة من الحمام جيعانين، كلينا حاجة خفيفه. المهم كانت هذه هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم، ونتلاقاو في فيديو جديدة ان شاء الله.